وحبايبي اللي منورين الدنيا كلها، النهارده بقى كلام جديد وقصه جديده، واتمنى طبعا ان القصه بتاعت النهارده تعجبكم. لو القصه بتاعت النهارده عجبتكم اتمنى ان انت تسيب لي رايك عشان تشجعوني ان انا ارفع حاجات تانية ان شاء الله. حتى حب عمري فجأة مني راح وضاع، قال لي بالسلامة يا اللي شكرا الوداع، مين اللي بايع ومين اللي شاري، يا دنيا كفاية غش وخداع. أيوة كله راح رايح، أيوة كله راح بايع، أيوة كله راح رايح، ياللي وعدته خلفته الوعود، شيء مستحيل إن ليكو معود، خنته ما صنته في قلبي خذلته، طبعوكو دايما تملي حقود. فين صحابنا فين؟ طلعوا بوشين، دول مش باينين، مش سالكين، عاملين مساكين، لا مش سهلين، بيبيعوا سنين وفي غمضة عين. ماشية السنين خط سير مستقر، بس للأسف جوه منها سكة شر، كله نساني لوحدي بعاني، بسهر ليالي وملقتش بر. حتى حب عمري فجأة مني راح وضاع، قال لي بالسلامة ياللي شكرا الوداع، مين اللي بايع ومين اللي شاري، يا دنيا كفاية غش وخداع. ليه تملي ساكن في بحر الدموع، جوه مني دابت خلاص الضلوع، شايل همومي وما بيرحموني، مكوا عيوني ودايما موجوع، مكوا عيوني ودايما موجوع. فين صحابنا فين؟ طلعوا بوشين، دول مش باينين، مش سالكين، عاملين مساكين، لا مش سهلين، بيبيعوا سنين وفي غمضة عين. بفرح دقيقة وبحزن ساعات، بصرخ وانادي يا ناس بالاهات، كتر الأذية ده باين عليا، مين يحس بيا، خلاص قلبي مات، امشوا سيبوني لوحدي سلام، لو فيكو جدع هبنيله مقام، روحوا لحالكو شوفوا طريقكو، مستكفي منكو خلص الكلام. اتمنى طبعا يكون القصة بتاعت النهاردة عجبتكم، وبمسي طبعا على كل الناس الحلوة اللي بتسمعني، وطبعا انتوا اخواتي ورأيكم طبعا يهمني، ما تنساش تسيب لي رأيك عشان تشجعوني ان ارفع حاجات تانية ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.